انا والولاد بنحبها جدا جدا. والصراحه انا بطلت اشتريها من بره بقالي كتير قوي. جربتها كتير بالبانيه بس لوحده وما طلعتش حلوه. لكن لما جربتها بالطريقه دي طلعت معايا في منتهى الجمال. لازم تجربيها واعمليها في البيت وبهريهم وابسطيهم يا ست الكل. اول حاجه هنسمي الله ونصلي على رسول الله ونشوف بقى الساندوتش الجميل القمر اللي احنا عاملينه ده معمول ازاي. وتقدري كمان تعملي منها فته، تعمليها كده في ساندوتشات، تحطيها في عيش سوري، في عيش ابيض، في عيش بلدي. هي في كل احوالها خطيره وبجد عبقريه. سهله جدا جدا ومش هتاخد منك اي وقت ولا اي مجهود. ولازم تجربيها يا ست الكل. لو اول مره بتشوفيني، انا اسمي امنيه ودي قناتي، واتمنى تشرفيني باللايك والسبسكرايب وتفعلي زرار الكل. طيب يا ست الكل، انا جبت هنا نص كيلو من البانيه، وجبت معاه حوالي 4 وراك مخلية. كانوا رفيعين كده وكانوا عندي في التلاجة، خليتهم بنفسي أو تخليهم عند الفرارجي براحتك خالص. وبعد كده نزلت عليهم أول حاجة بكوباية من عصير الطماطم الفريش. وبعد كده نزلت عليهم، وهكتب لكم المقادير وكل حاجة في صندوق الوصف إن شاء الله. نزلت عليهم بنص كده من كيس الشيش تاووك. وكمان نزلت عليهم بتوم بودرة وبصل بودرة وبابريكا مدخنة. ولو مش عندك الشيش تاووك ما تحطيهاش، حطي بس التوم بودرة والبصل بودرة والبابريكا المدخنة. وكمان حطيت عليهم معلقتين كبار من دبس الرمان، وضفت عليهم كوباية من الزبادي أو اليوجرت يعني. وحطيت عليهم كمان شوية من الزيت وشوية من الخل. تمام، هنبدأ بقى نقلب الكلام ده كله مع بعضه. اللي هيجي ويقول لي الطماطم هنا هتخلي الفراخ يعني دايبة دوب كده ومستوية وطرية وفي منتهى الجمال. هنبدأ نقلب الكلام ده كله كده واحدة واحدة لحد لما كله يتغلغل كده مع بعضه. عايزة تعملي الكلام ده قبلها بليلة طبعا عشان زنقة الدروس والامتحانات والكلام ده كله. تقدري تعملي الكلام ده. لو مش عايزة ممكن تتبليها قبلها بساعة أو ساعتين، بس لازم تسيبيها في التتبيلة. طيب هنسويها ازاي بقى؟ وهي دي الفكرة. هنيجي هنا نجيب صينية ونجيب عصيان الشيش تاووك، هنجيبها ونبلها مية علشان ما تتحرقش مننا في الفرن. وهنبدأ نجيب بطاطساية حلوة كده أمورة، ونظبط القاعدة بتاعتها. يعني لو فيها أي، يعني هي مش مناسبة مش مظبوطة لازم تظبطيها علشان خاطر لما توقفيها ما تاخدش السيخ وتقع. تمام. هبدأ أرشق فيها السياخ المبلولة واحدة واحدة كده. هما 3 سياخ أنا رشقتهم زي ما انتوا شايفين كده. هاخد بقى أول حاجة الوراك الدجاج المخلية. أنا حطيت واحد، وهبدأ بقى كان عندي الدهون بتاعة اللحمة. انا ما برميهاش، لما بطلعها كده من اللحمه بشيلها في كيس وبخلي منها قطعه قطعتين 3 بينفعوني في اي حاجه زي ما انت شايفه كده. هبدا ارشق كده بين القطع وبعضها زي ما انت شايفه كده، واحده واحده. وما تقلقيش خالص، ايديا طبعا هي اللي فيها البودر بتاع الزعفران، فعشان كده مديه اللون الاصفر ده عشان انا هنا كنت بعمل الرز. وبرضو لو عايزين تشوفوا الرز انا عاملاه كتير هنا على القناه. هنبدأ بقى نرشق الصدور بتاعة البانيه. دي صدورية تتنيه وتبدأي تدخليه تدككيه كده جوه الأسياخ بتاعة الشيش تاوك. تمام، واحدة واحدة لحد لما تخلصي الكمية كلها. بس بين كل طبقتين بانيه هتحطي طبقة من الوراك. ليه؟ الوراك هنا بتاخد شوية تسوية أكتر من البانيه، وكمان عشان تديله طراوة، لأن الوراك بتاعة الدجاج بتكون فيها نسبة دهون شوية. تمام، خلاص انا هي خلصت الكمية كلها. هنجيب بطاطساية بقى تانية ونبدأ نرشقها فوق كده علشان نقفل بيها السياخ ما بتتفتحش مننا وتبوظ لنا الدنيا. لازم تقفليها ببطاطساية كده من فوق، والبطاطساية دي هتستوي وتبقى جميلة جدا. هنجيب بقى بقية الصوص اللي احنا كنا نقعين فيه او المارينيه ده، وهننزله كده في الصينية. وعايزه تزودي كوبايه ميه زودي. انا هنا ما زودتش الصراحه، بس الصوص ده نشف يعني ما طلعش معاها صوص ولا حاجه. وخلاص كده هنسيبها في الفرن حوالي نص ساعه لساعه الا ربع، وهتطلع معاكي زي ما انت شايفه كده. وعملت جنبها طبعا رز بالزعفران وشويه بطاطس وشويه توميه، كان خطير جدا جدا.
جربوها وان شاء الله تعجبكم. وما تنسوش بقى تصلوا على النبي في الكومنتات عليه افضل الصلاة والسلام. ولو الوصفة عجبتكم ما تنسوش تكتبوا لي تعليق حلو، ما تنسوش اللايك، واشوفكم على خير ان شاء الله. بجد كانت في منتهى الجمال. هنا البطاطساية استوت بس كانت يعني ايه، يعني مش مستوية قوي عشان كانت كبيرة. وطبعا يعني الشاورما ما فيش بطاطس ولا اي حاجة، هي الشاورما ورز وبطاطس وبس. اتمنى ان الفيديو يعجبكم وتاخدوا جولة حلوة في القناة، وان شاء الله تعجبكم، واشوفكم على خير في الفيديوهات اللي جاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.